شاء الله غنتقاسم معكم هاد الفطائر اللي كيجيو من ألذ ما يكون، ساهلين دغيا دغيا كيوجدوا، والمقادير ديالهم اقتصادية، والاهم من هادشي كامل انهم كيجيو هشاش وخفاف كيذوبوا في الفم. انا متاكدة بلي الا جربتوهم غادي يعجبوكم، وإلا عجبكم هاد la vidéo خليو لي les likes، قولوها لي في التعاليق وبارطاجيوه باش تعم الفائدة. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. وبسم الله نبداو على بركة الله. اول حاجة كنحتاجو ملعقة واحدة ديال السكر، ممكن تضيفوا لي اكثر ولكن يعني السكر ديالهم كيجي هو هذاك. غادي نضيفوا ايضا واحد الخنيشه ديال الفاني اولا ملعقة كبيرة ديال سكر فانيلا. غادي نضيفوا ليهم كاس ديال الحليب اللي يكون دافي بعبار كاس العنبه ما يعادل 120 مليلتر. وغادي نضيفوا ايضا ملعقة ممسوحة ديال خميره الخبز او خميره الحبيبات، تكون ممسوحة ما تكونش ممتلئة لانه دابا الحال سخون دغيا دغيا كيختمروا. هنا غادي نغطي عليهم ونخليهم تقريبا غير واحد 3 دقائق على بال ما تفاعلت ليا الخميره في الحليب. الحليب كيف ما قلت لكم يكون دافي واحد شوية. وهنا غادي نضيف بيضة واحدة اللي تكون بحرارة المطبخ، وغنضيف ايضا واحد 4 المعالق كبار ديال زيت المائدة، تقريبا ربع كاس او ما يعادل 50 مليلتر. صافي. وغادي نضيفو ربع ملعقة ديال الملح. غادي نخلطو هاد المكونات كاملة مع بعضياتها مزيان مزيان حتى ينسجموا لينا مع بعضياتهم. وعاد غادي نبداو نضيفو في الدقيق. كيف ما كتشوفوا المقادير ديالهم ساهله ودغيا دغيا كتوجد، ما كتحتاج معنا حتى شي مجهود. هنا ضفت 2 كيسان ممتلئين جيدا بعبار كاس العنبه. بالنسبة لهذا الخليط راه كيهز معايا 3 الكيسان حتى 3 الكيسان وربع ديال الدقيق الابيض اللي يكون خاص بالحلويات. هنا غادي ندخلو هذوك 2 كيسان ديال الدقيق مزيان مزيان بالطراب اليدوي حتى كيبان ليا الخليط كامل انسجم وصبح على هذا الشكل هذا. والدقيق ضروري ولازم اننا نغربلوه كيف ما كتشوفوا. في هذا الاثناء غادي نحيدو الطراب اليدوي وغنكملوا باقي المراحل غير باليد ديالنا. هنا غادي نضيف الكاس الثالث، وكيف ما عودتكم دائما كنعبر معاكم كاس العنبه بالنسبة للاخوات اللي ما عندهمش الميزان، واكيد غنخلي لكم المقادير بالغرام في صندوق الوصف. هنا من بعد ما غربلت الكاس الثالث غنبدا نجمع الخليط غير بيديا حتى نحصلوا على عجينه اللي تكون ماشي مرخوفه بزاف وما تكونش ثقيلة ثاني. هنا كيف ما كتشوفوا راها باقا مطلوقه. حتى نتوما ديروا 3 الكيسان ودخلوا الدقيق حيت كل نوعية كتختلف من دقيق لاخر. المهم انه يكون دقيق spécial اولا من النوعية الجيدة.